الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربنا تبارك وتعالى في عظمته وكبريائه وملائكته في أرضه وسمائه يصلون على النبي الأمي إجلالا لقدره وتعظيما لشأنه وإظهارا لفضله. ونحن المؤمنون نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمر الله. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.